خش. ما نفكر الآن على البرد. الحمد لله، الحمد لله أيها المتنمرين. Please احكي معنا بس English. Sen hani buraya geliyordun? Türkiye'ye vize gelmiyor ya. Özür dilerim. دقنك صاروا لونين، بتكرش. عم فكر فرشخ اخوي. هي خلصنا بلد الامور. طيب عم كفيكم تور بعز هالبرد. شوفوا وين انا. يا البرد، يا البرد. تجرب عينينا تخاف. طاقية وحركات بركات، بس لاني ماني مزبط شعراتي. بردت من المنظر، بس اتركوها هي بس مشان اشوفكم حمادات. حاليا زيادة ليه؟ هي حياة الكندية هيك صعبة أول كم شهر، بس بعدين بتهون. شو شعوري وأنا بطريق؟ الله يسامحكم. Wait, wait. عبود نسيتنا؟ لا والله، لا والله يا حمادات لقلبي، ما نسيتكم. أنا جاي أشوفكم. بس انه فكرة انه انا اليوم عندي 4 حفلات بكندا و6 حفلات بامريكا، فكرة عالمية بامتياز ولذيذة جدا بصراحة. تستحق المحاولة وتستحق السفر وتستحق التعب صراحة. شو سر النكد يعني؟ Good question صراحة، بس ما لي يعني. شوكة اليوم بشيل تاخذ رقم يصير فيه خلص، نصير نحكي كل يوم مع بعض وخبرك شو عم باكل شو عم بشرب. شو سر شعار لحيتك؟ فيني عرق روسيا شيشاني ستور بتعرف. Wait, wait. خلاص. دان صايرة حمرا. ما حبرر، بس ما بتصور بالضوء، على الضوء بتبين. المهم حبيت لكم هاي واشتقت لكم، وبس ارجع من كندا وامريكا، ما بعرف اذا بس ارجع وانا هون بنزلكم اغنية دكتور. عاملين شي بجنن، عاملين فيديو كليب كتير حلو، عاملين أغنية عالمية بامتياز، فخليكن ناطرينا، لا تخبروني انتو شكرا. حاعملكن حفلة بركي بلبنان هلا السنة، بركي أنا معكم، ما تعتلوا، بنرتب. وانتبهوا على حالكم، بحبكن قد الدنيا، أنا بحب وحنان.